أولا وقبل كل شيء أعتذر عن خطبة وزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية للحدث الذي وقع بمنطقتنا وتعرفونه جميعا، ألا وهو هذه الفاجعة التي قضت مضجعنا جميعا، هذه الفاجعة التي نزل خبرها علينا كالصاعقة. اسمحوا لي أن أقول: لا ينبغي للخطباء والعلماء والدعاة أن يكونوا في واد وأن تكون أمتهم بجراحاتها وأطروحاتها وهمومها ومشاكلها في واد آخر. لقد نزلت بمنطقتنا صاعقة وكلم إخواننا ونزل بهم من الضر ما لا يعلمه أحد إلا الله سبحانه جل في علاه. إذن وجب علينا أيها الكرام أن نقف وقفة، وهذا أقل ما ينبغي علي كخطيب، خصوصا وأنا أنتمي إلى المنطقة، أن أبين الجانب الشرعي في هذه المسألة. أيها الإخوة والأخوات في الإيمان، أولا وقبل كل شيء نسأل الله جل وعلا بأحب أسمائه وهو الكريم أن يتقبلهم عنده في الشهداء. نسأل الله عز وجل أن يتقبلهم عنده في الشهداء، إن ربنا ولي ذلك ومولاه. أيها الأحبة، قل عليه الصلاة والسلام: الشهداء 5: المطعون شهيد، والمبطون شهيد، والغريق شهيد، والميت تحت الهدم شهيد، والمقاتل في سبيل الله شهيد. فدل الحديث أيها الكرام، وهذه بشرى أزفها وأسوقها إلى إخواني وأحبابي وأخواتي الذين كلموا والذين أصيبوا في إخوانهم وأخواتهم وأحبتهم ووالديهم. أود أن أسوق إليهم هذه البشرى من على منبر النبي صلى الله عليه وسلم، أن 22 اللي ماتوا تحت هاد البنايتين هادو راهم شهداء. إلا أن الحديث لابد أن نبينه قليلا أيها الكرام حتى نعطيه حقه. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: الشهداء 5، وذكر منهم المطعون شهيد. معنى المطعون أي الذي يموت بمرض الطاعون كالسرطان أو ما إلى ذلك من الأمراض. إذن هذا الأول، المطعون شهيد. والمبطون الذي يموت بمرض باطني، إما عنده علاقة بالرئة، إما عنده علاقة بالأمعاء، شي مرض عنده علاقة بالكرش. والمبطون شهيد. ثم والغريق شهيد، أي الذي يموت غرقا، هذو اللي ماتوا ساكن في السيول، والذي يموت غرقا في البحر أو في الأنهار. ثم ذكر النبي في الحديث الميت تحت الهدم، فالذي يموت تحت الهدم هذا راه شهيد. إلا أن الضابط في المسألة بين هذه الأربع وبين الذي يموت في سبيل الله، أن الذي يموت وهو يقاتل في سبيل الله لتكون كلمة الله عز وجل هي العليا، هذا يختلف عن الأربعة الباقين، لأن هذا الذي يموت في المعركة ويموت لتكون كلمة الله هي العليا مدافعا عن دينه، هذا لا يغسل ولا يكفن ولا يصلى عليه، كما فعل النبي عليه الصلاة والسلام مع شهداء أحد ومع شهداء بدر. ما كان النبي يغسلهم ولا يكفنهم ولا يصلي عليهم، وإنما كان يدفنهم بثيابهم، لأن هذا راه حصل له واحد الكرامة كبيرة مع سيد ربي عز وجل، ألا وهي أنهم ماتوا وهم يقاتلون في سبيل الله، فلا شيء على الإطلاق أثمن من أن جادوا بأرواحهم رخيصة في سبيل الله سبحانه وتعالى وعز وجل. ولكن هذه الأربعة اللي سمعناهم، سواء مثلا المطعون ولا المبطون ولا الغريق ولا الميت تحت الهدم، الضابط فقط هؤلاء يغسلون ويكفنون ويصلى عليهم. إذن أيها الأحبة وأيها الكرام، إخواننا نزل بهم من الكرب ما الله عز وجل به عليم. إذن وجب علينا أن نواسيهم، ووجب علينا أن نقدم الدعم لهم،
وواجب علينا أن نساعد بما استطعنا، ولا أقل من أن نعزيهم في فقدان أقاربهم وأحبتهم. ولا نجد أفضل ولا أبلغ ولا أكمل من قول الله عز وجل: وبشر الصابرين. وبشر الصابرين من هم يا ربي؟ الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. قال الله بعدها: أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. هذه البشرى نسوقها إلى أهالي الضحايا وإلى أهالي الشهداء من رب الأرض والسماء، حيث أن الله عز وجل يقول لكم: وبشر الصابرين. والصبر أيها الأحباب تعرفون أنه أقسام ثلاث: صبر على المأمور، وصبر على المحظور، وصبر على المقدور. صبر على المأمور أي صبر على الطاعة. الإنسان إذا ما صبرش ما غاديش يطيع الله جل وعلا. كذلك صبر على المحظور، الإنسان إذا ما صبرش ما غاديش يبعد من المعاصي ويترك المعاصي، خصوصا أن النفس تهوى المعاصي وتشتهي المعاصي. وصبر على المقدور، وهذا هو مربط الفرس ومحل الشاهد، أي أن المؤمن ينبغي أن يصبر وأن يرضى بقضاء الله وقدره، خصوصا وأن الرضا بالقدر هو من شروط الإيمان الست. ثم أن ترضى بالقدر خيره وشره. إذن الرضا بالقدر هذا أصل أيها الكرام، وينبغي للمؤمن أن يختار ما اختاره الله عز وجل له، وأن يسلم لله سبحانه وتعالى، وأن يفوض في هذا التفويض المطلق لله سبحانه وتعالى وعز وجل. وبشر الصابرين الذين عبر عنهم بالذين التي لا تأتي إلا للعقلاء، أما الذي فيأتي للعاقل وغيره، الذين إذا أصابتهم مصيبة، والمصيبة هنا هي الموت. النبي عليه الصلاة والسلام ذكر في أحاديث كثيرة نقتصر على واحد منها. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: لما شي واحد يفقد الابن دياله ولا البنت دياله، الله عز وجل يرسل ملائكته إلى الوالدين ديال هذاك الوليد الوالدين اللي فقدوا ذاك الولد ولا ذاك البنت، وربك سبحانه وتعالى أعلم. فيقول لملائكته: أقبضتم ولد عبدي؟ فتقول الملائكة: نعم يا ربي. فيقول الله عز وجل: أقبضتم ثمرة فؤاده؟ فتقول الملائكة: نعم يا ربي. فيقول الله عز وجل لملائكته: ماذا قال عبدي؟ فتقول الملائكة: يا رب حمدك واسترجع، حمدك واسترجع. وهذا ما نوصي به إخواننا الكرام، أن يحمدوا الله عز وجل وأن يقولوا: إنا لله وإنا إليه راجعون. اسمعوا الثمرة اللي جاية. فيقول الله عز وجل لملائكته: ابنوا لعبدي بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد. ابنوا لعبدي بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد. طبعا الكلام سهل والتنظير أسهل، لكن ما وقع لإخواننا شيء كبير وشيء عظيم. طردتني صورة ذلكم الرجل الذي فقد زوجته وفقد أولاده الثلاث، والمذيع يكلمه هو حاله يغني عن مقاله. الرجل مرفوع. لما سئل: واش الرجل هذاك من تحت الأنقاض؟ قال لهم: يعني حدثوني أنه خرج شي واحد ما عرفت شكون هو، يعني وليداته راه باقين تحت الأنقاض. هذا الإنسان أي واحد يحط راسه في هذا المشهد هذا، خلينا نقولوا يمثل أن أولاده هما ذاك الوليدات اللي تحت الأنقاض، كيفاش غتكون النفسية ديالو؟ طردتني صورة ذلكم الرجل الذي قدر الله له النجاة بإعجوبة. يا سبحان الله. والأسرة ديالو كلها ماتت بما فيهم شاب ربما في 20 من عمره. كذلك صورة ذلكم الرجل الذي فقد من أسرته قريب 15 واحد، يعني خلينا نقولوا من العائلة ديال خوه إلى آخره.
أسأل الله عز وجل أن يفرج كربهم، أسأل الله عز وجل أن يربط على قلوبهم، أسأل الله تبارك وتعالى أن يكون لهم عونا وأن يكون لهم سندا. آمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. أقول ما بقي معي من كلام بعد هذه الجلسة. قولوا قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عبده وحبيبه المصطفى وآله وأصحابه المستمسكين الشرفة. كما لا يفوتني أن أشكر الجهات الرسمية وعلى رأسهم السيد الوالي والقوات المساعدة والأمن الوطني والشباب الذين سبقوهم في الحقيقة إلى مكان الفاجعة لإنقاذ الناس. وأقول أيها الكرام أن هذه الفاجعة ينبغي ألا تمر مرور الكرام كعادتها من الفاجعات ومن الفواجع التي تصاب بها أمتنا. ينبغي أن يحاسب الجنات وأن يبدأ الحساب من الراشي والمرتشي والرائش بينهما، ويلحق بالحساب حتى المقاول الذي بنى هذه البنايات، ربما بنى بالمسوس، ربما ما راعاش المعايير اللي يحددها القانون، خلينا نقول ربما غش في الحديد، فكانت هذه هي النتيجة. نقول للمسؤولين اتقوا الله عز وجل في المسؤولية ديالكم، والروح راه عزيزة على سيد ربي. إلا كانوا هاد الناس هادو ضعفاء، هاد الناس هادو ما عندوش شي مكانة في المجتمع، فإن ربما له مكانة عند رب العالمين سبحانه وتعالى وعز وجل. أيها الأحباب، الروح كما قلت عزيزة عند سيد ربي جل وعلا وعز وجل. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: لو أن أهل السماء والأرض لو أن أهل السماء وأهل الأرض اشتركوا في قتل نفس لأكبهم الله في النار. في رواية في قتل مؤمن لأكبهم الله عز وجل في النار. النبي عليه الصلاة والسلام واحد مرة كان قدام الكعبة فنظر إليها وقال لها: ما أعظمك وأكرمك على الله، إلا أن حرمة المؤمن أعظم عند الله عز وجل، أعظم عند الله حرمة منك. الحرمة ديال المؤمن كبيرة، والحرمة ديال المؤمن غالية بزاف. علاش نقول أن هذا الراشي والمرتشي وربما هذاك المقاول وربما هذوك الناس اللي قالوا داك الشيء، علاش؟ لأن هؤلاء كلهم كانوا شركاء في إزهاق هذه الأرواح التي ماشي عدد قليل، هذا 22، هذا ماشي رقم، هذه كلها أرواح. يعني كان الأسر ديالها يبنيوا عليها آمال. أحيانا الإنسان وجد نفسه وحيدا، أحيانا ربما الأسرة كاملة مشات. نسأل الله عز وجل أن يلطف بهم يا رب العالمين. الأوجاع ديال هذه الأمة كثرت مؤخرا، فواجع هذه الأمة كثرت مؤخرا بسبب الفساد الذي ينخر في جسد الأمة، الذي ينخر في جسد الأمة. لماذا يموت هؤلاء؟ والكل يعرف السبب. السبب هو تصور نقلوهم من البرارك السكنات العشوائية. شحال داز على هذه السكنات؟ شحال داز على البيوت التي بنيت؟ 20 عام، ما كملاش 20 عام. كيف لبناية ما وصلت 20 سنة أن تنهار بهذه الكيفية التي راح ضحيتها العدد كبير من الناس؟ يا سبحان الله. يعني ازداد الأمر يعني مرارة أن كان عندهم ربما تم في هذه البناية شي عقيقة ولا شي سبوع ولا شي حاجة. كاين بعض الناس ماشي من السكان، جاوا من تطوان وجاوا من أماكن أخرى فقضوا نحبهم في هذا الشيء هذا. نسأل الله عز وجل أن يرد بالناس إليه سبحانه وتعالى مردا جميلا. نسأل الله عز وجل أن يبصر المسؤولين بعيوبهم، وأن يرجعوا إلى ربهم، وأن يعلموا أنهم مسؤولون على هذه المصائب التي تحصل للأمة. نبداو بالطريق على سبيل المثال. شحال من مرة هضرنا على الطريق هذه، وهي طريق رئيسية اللي تمشي من بومبارد البيض وتمشي حتى سيدي حرازي. هذه اللي تدوز على بن سوداء وتدوز على المسيرة وتدوز على الضحى ديال الزيتون، كلها حفاري. مرة من المرات كنت مدعوا لإلقاء درس في عين الشرف، فدوز على حفرة مشاو لي 2 روايد.
هذا الشيء هذا ومدة وزمان، وهذا الشيء هذا علاش مسؤولين زعما راه المسؤولين خصهم يعرفوا أن قبل عمر رضي الله تعالى عنه وأرضاه قال لك لو عثرت بغلة في العراق لخشيت أن يسألني عنها ربي عز وجل. أنا شكون اللي غيعوضني في ذاك البلوات اللي ضاعوا لي على سبيل المثال؟ هي القانون يقول تصل مفوض قضائي ودير محامي وسير راك تما باش تاخذ شنو؟ اش غتاخذ؟ الإنسان يتقي الله عز وجل. من استرعاه الله رعية، يقول عليه الصلاة والسلام: من استرعاه الله رعية يموت يوم يموت وهو غاش لرعيته إلا حرم الله عليه الجنة. كان المسؤولين عندهم واحد الذرة ديال الخجل والذرة ديال الحشمة والذرة ديال المراقبة ديال الله جل وعلا، يقوموا بالواجب ديالهم. أسأل الله عز وجل أن يفرج كرب إخواننا. سامحوني إذا تحدثت بسخونة أو إذا تحدثت بانفعال، فإن الموضوع كبير، ورب الكعبة قد مضجع ما وقع لإخواننا في هذه الأيام، وكم بكيت ورب الكعبة الله يعلم بما حل بإخواننا. أسأل الله عز وجل أن يفرج كرب إخواننا، أسأل الله عز وجل أن يرحم الموتى، أسأل الله أن يتقبله عندهم في الشهداء، أسأل الله عز وجل وهو الكريم أن يبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعته ويهدى فيه أهل معصيته. الأمة تنزف في كل مكان، آية الدماء تنزف في السودان، الإخوان ديالنا في غزة جراء الانخفاض الجوي، الخيام مهترئة، الخيام عامرة بالماء، وكل شيء يتفرج، كل شيء من المسلمين وغير المسلمين. حتى واحد ما قال لي قدمت شي حاجة. هذه الأمة أصبحت عالة على نفسها. نسأل الله عز وجل أن يرد بأهلها إليه مردا جميلا. أسأل الله أن يكشف الغمة عن هذه الأمة في كل مكان. أسأل الله عز وجل أن يتوب علينا لنتوب، وأن يغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها أولها وآخرها علانيتها وسرها. آمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. كما أسأل الله عز وجل أن يحفظ علينا بلدنا وأن يجعله بلد الأمن والإيمان والسخاء والرخاء. أسأل الله تبارك وتعالى أن يغفر ذنوبنا وذنوبكم وأن يستر عيوبنا وعيوبكم. جلسنا الاستراحة ولا؟ أسأل الله عز وجل أن يحفظ ملك البلاد وأن يبارك في عمره وأن يوفقه للخير وأن يعينه عليه. أسأل الله عز وجل أن يبارك في ولي عهده، أسأل الله عز وجل أن يبارك في شقيقه، أسأل الله عز وجل أن يبارك في كل أسرته، أسأل الله أن يهيئ له البطانة الصالحة التي تدله على الخير وتعينه عليه يا ذا الجلال والإكرام. وأقم الصلاة.